الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مع المعجزة الأولى من معجزات نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، معجزة فريدة من نوعها، معجزة رآها الكفار أمام أعينهم ومع ذلك لم يصدقوا رسول الله، لم يتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا وهي معجزة انشقاق القمر. كما قال ابن كثير رحمه الله تعالى عن ابن عباس أن سادة الكفر في مكة اجتمعوا عند النبي صلى الله عليه وسلم، أبو جهل والوليد وعقبة بن أبي معيط والنضر بن الحارث اجتمعوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا: يا محمد أرنا آية، أرنا آية، إن أنت أريتنا آية آمنا بك واتبعناك. فقال لهم النبي: أتؤمنوا بي؟ أنتوا هتؤمنوا بي؟ أتؤمنوا بي؟ فقالوا: نعم. فأشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده للقمر. انظر، أشار النبي بيده للقمر فانشق القمر نصفين. لما أشار للقمر انشق القمر نصفين، وقع نصف على جبل أبي قبيس ونصف آخر على جبل قعيقعان. فرأى المشركون ذلك، هذه الآية العظيمة، فقال لهم النبي: انظروا انظروا، يعني شوفوا اللي حصل، انظروا. فمسح الكفار أعينهم ونظروا فإذا القمر مشقوق نصفين، ثم مسحوا أعينهم مرة ثانية فنظروا فإذا القمر مشقوق نصفين، فقالوا: سحرنا محمد، سحرنا محمد. انظر إلى الكبر والعناد، مش لاقيين حاجة يقولوها، قالوا: سحرنا محمد. فنزل قول الله: اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. نعم، قالوا: سحرنا محمد. فقال بعض العقلاء: إن كان محمد سحرنا فهل سحر غيرنا من المرة والركبان والمسافرين؟ نسأل هؤلاء. فعاد بعض المسافرين إلى مكة فسألوهم: هل رأيتم شيئا يعني في السماء؟ فقالوا: نعم، في ليلة كذا، وكانت ليلة 14 والقمر مكتمل. انظر، ليلة 14 والقمر مكتمل حتى تكون العلامة واضحة ظاهرة. رأينا في ليلة كذا القمر انشق نصفين، رأينا القمر انشق نصفين. وذلك أصروا على الكفر وأصروا على الشرك. هؤلاء لو كانوا يريدون أن يؤمنوا برسول الله ويتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم لآمنوا به من أول لحظة، لآمنوا به من أول لحظة نزل عليه القرآن. ذلك المعجزة العظيمة الباقية الخالدة إلى يوم القيامة. لكن الله جل وعلا بين جحودهم وبين استكبارهم فقال لنبيه: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. نعم أيها الأحبة، أشار النبي بيده للقمر فانشق القمر نصفين، وقع نصف على جبل أبي قبيس ونصف آخر على جبل قعيقعان. معجزة نستفيد منها ماذا؟ نزداد حبا لنبينا، نزداد شوقا لنبينا، ولسنا البتة في حاجة إلى شيء يثبت لنا صدق رسول الله. نعم والله إننا لا نشك في صدقه ولا في أمانته أبدا، لكنها الحقائق التي ترفع من إيماننا وتجعل إيماننا في زيادة دوما. نعم أيها الأحبة، كما قال ربنا جل وعلا: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا، ويزداد الذين آمنوا إيمانا. ها هو القمر انشق نصفين أمام أعينهم ونظروا إليه فوجدوه مشقوق، ولكن الكفر كفر والعناد عناد. هذا نبينا وهذا حبيبنا، وأجمل منك لم تر قط عين وأطيب منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب وكأنما قد خلقت كما تشاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.